السلام عليكم ورحمة الله، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة إن شاء الله. ومرحبا بكاع الناس اللي انضموا للقناة ديالي وحتى المتابعين الأوفياء. نشكركم كاملين وكنتمنى نكون عند حسن الظن الجميع. وكيف العادة ما تنسونيش من الدعم ديالكم المتواصل باللايكات والبارطاج ديالكم مع كاع الناس اللي كتعرفوا. وإلا كنتو كتشاهدوني لأول مرة كنقول لكم حتى نتوما مرحبا بكم بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش توصلوا بالجديد ديالي. والوصفة ديالي ديال اليوم هي الروز بايلة على طريقتي، واهم حاجه كتجي لذيذه بزاف. والروز كيجي مفرك حبه حبه وما كيتعجنش نهائيا. وباش تنجح معكم الوصفه تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش نتعرفوا على جميع المراحل، ونخليكم مع المكونات وكيفيه التحضير. ونبداو على بركه الله. غادي نحتاجوا بصله مقطعه مربعات صغيره، خضاريه ولا بصله عاديه اللي كان، تقدروا تعوضوها بالبورو الا كان عندكم. غادي نحتاجو هنا القشور ديال الكروفيت. انا غادي نستعملو، غادي نخوي عليه الماء طيب وغادي نخليه يغلى واحد شويه. هو هذا اللي غادي نمرق به. بالنسبه الى ما متوفرش عندكم راه تقدروا تمرقوا بالماء طيب عادي. عندي هنا قزبره ومعدنوس قياس واحد 2 معالق كبار حتى 3، والثوم محكوك حتى هو القياس واحد 2 فصوص حتى 3 على حسب الحجم. وعندي هنايا واحد شويه ديال الكروفيت، الكميه راه قليله، داكشي اللي كان متوفر عندي في البيت. واحد الحبه ديال الكامباغري حتى هي اللي كانت بقات عندي. عندي شويه ديال الكالامار حتى هو اللي غنقطعو دوائر صغيره. عندي هنايا واحد الحبه ديال اللومار اللي هي ماشي ضروريه في الوصفه، تقدروا تعوضوها باي نوع سمك عندكم، لكن يكون سمك هبره ما يكونش النوع اللي فيه الشوك. انا غادي نستعمل هنا غير النص ديالها بحكم عدد افراد الاسره غير قلال. وغادي نوريكم حتى الطريقه كيفاش نحلوها وكيفاش نقيوها. عندي هنايا الطماطم، انا كانت عندي في كونجيلاتور او مطيشه لا ديجا محكوكه او مطحونه، قياس واحد 3 الحبات هكاك. وعندي انا غنستعمل الرز بسمتي. بالنسبه لكم نتوما راه تقدروا تعوضوه بالرز الكلاصي اللي كنستعملو شلاضه. انا استعملت رز بسمتي كيعجبني وكيجي زوين وكيجي مفرك. المهم كل واحد كيبقى ليه الاختيار. بالنسبه للمنسمات عندي عويه ديال القرفه، حبيبات ديال القرنفل حسب واحد 7 8 هكاك، حبات ديال الهيل كذلك 6 5 على حسب الحجم، وواحد 2 حبيبات ديال الباديان. غنحتاجو كذلك زيت الزيتون. وبالنسبه للتوابل غادي نحتاجو خرقوم بلدي، الابزار، تحميرة او بابريكا، الملح حسب الذوق، وشويه ديال السكينجبير. ونبداو على بركه الله. اول حاجه غناخذوا هذاك القشور ديال الكروفيت، غنخويو عليهم الماء طيب وغنخليهم يغلاو واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق، ونحطوهم على جنب هما اللي غنمرقوا بهم. غناخذوا ديك البصيله غنديروا معاها 2 وريقات ديال الراند وشويه زيت الزيتون ومليحه، وغنخليوهم حتى يطيحوا. المهم الملح انا نسيتها هنايا، راه غادي نضيفها من بعد. غنخليها حتى تدبال مزيان، ضروري تخليو البصله حتى تدبال. هنايا ضفت الملح. صافي كنبقاو في التحريك مستمر حتى كتبان لنا هذيك البصله مزيان كطيح. غنضيفو عليها هذيك الطماطم اللي محكوكه او مطحونه على حسب. غنزيدوها وغادي نبقاو نحركوها حتى هي حتى كتنسجم مع العناصر. غادي نغسلو هذوك المنسمات حتى هما وغنضيفوهم على لاصوص ديالنا، هذاك الهيل والقرنفل والباديان وحتى هذاك العويد ديال القرفه. هنايا غادي نضيف القزبر ومعدنوس والثوم. العويد ديال القرفه حتى هو غادي نضيفوه. بالنسبه للتوابل واحد نص معلقه ديال الخرقوم، نضيفو كذلك شويه الابزار واحد 4 معالق، بابريكا نص معلقه، سكينجبير نص معلقه ولا اقل. غادي نحركو هاد العناصر. كنحركوهم مزيان. غنضيف هنا هذوك الكلامار اللي قطعته قطع صغيره موين ماشي صغيره. وهنايا هذاك الماء راه غلا ليا، انا غنحاول نضيف دابا نصف الكميه ديال هذاك المرقه ديال القشور الكروفيت او قشور القمرون. هنايا في واحد المقله غندير زيت الزيتون، وغناخذ داك الروز ديالي اللي غسلته مزيان غندير فيه واحد شويه ديال الملح، غير شويه حيت راه ديجا داير الملح الكافي. الروز انا غسلته مزيان، ضروري تغسلوه مزيان واحد 3 المرات هكاك ولا 4. وغادي نبقى نشحرو هنايا في واحد المقله، نديو نجيبو قياس واحد ما بين 4 5 دقائق حتى كيتلبس بهذاك الزيت وكيبدا كتحسوا ملي كيبدا يطرطق، كيبدا يطرطق لكم في المقله يعني صافي تحبسوا. المهم بحال اللي كتشحروه. وهذا هو السر اللي كيخلي لنا الروز يجي مفرك وما كيتعجنش وما كيلتصقش نهائيا. صافي انا داك لاصوص ديالي راه غلات مزيان. بالنسبه لهذا الروز انا غادي ندخلو في الفرن، ما غاديش نكمل الطياب ديالو في المقله. هنايا غير بديت
التحضيرات، ولكن غادي يكمل في الفران. انا الفران يمشي عليه ديجا، راه سبق لي وشعلته على درجه حراره ما بين 200 حتى ل 250. كنشعلوه بلا فرفاره، غير عادي. صافي انايا خديت هذاك الروز اللي شحرت وكبيته في واحد الليمون اللي غيدخل ليا الفران. كتكبوه على هذه الطريقه. غناخذوا هذيك لاصوص اللي وجدنا حتى هي غادي نكبوها عليه. بالنسبه لهذا الروز في الفران غير جربوه، انا كذا يعجبكم، راه كيجي لذيذ وزوين، وحتى الطياب ديالو ما كتحركوه ما والو، يعني الروز كيطيب وكيتنفخ كيجي مفرك، ما كيتعجن ما والو. صافي كنكبوا هذيك لاصوص ديالنا وكنزيدوا هذيك الكميه اللي بقات لنا ديال الماء ديال الكروفيت، ديال القشور ديال الكروفيت، حتى هي كنزيدوها كنمرقوا بها وكنخلطوا الكل هكا باش كاع العناصر يكونوا متجانسين. كندخلوا المول ديالنا الفران كما قلت لكم حتى كيطيب الرز. بالنسبه للومار ما غنضيفوش دابا، وحتى هذاك الكروفيت ما غنضيفهمش دابا، راه ما كياخذوش وقت طويل في الطياب. غادي نخليو حتى تبقى واحد 10 دقائق هكاك الرز في الطياب، عاد غادي نضيفوهم. صافي انايا المول دخلته الفران اللي كما قلت لكم مسخون على درجه حراره 200. كنشعلوا عليه غير من التحت حتى كيطيب مزيان. غناخذ هنايا هذاك اللومار غادي كنقطعوه لهذا الشكل كما موضح امامكم في الفيديو. ولا بغيتو تقطعوه ما تستعملوش شي موس، الموس اللي كنستعملوا للخضره ولا هذا، خاصكم تستعملوا شي موس يكون غليظ، يعني يكون قاصح، حيت يعني راه قاصح، راه ما كيتهرش بسهوله. صافي وكتقطعوه لهذا الشكل بهذه الطريقه، كتقسموه على جوج. المهم انا غنستعمل غير النصف، والنصف الاخر غنخليه لنهار اخر ان شاء الله. صافي وكتحاولوا تحيدوا هاد العرق اللي كيكون هنايا، المهم هاد الكحوليه اللي كتكون هنايا كتحيدوها. من الاحسن يكون باقي ما ديكونجلاش مزيان، كتحيد بسهوله. الا ديكونجلا بزاف كتكون شويه كتاخذ الوقت باش تنقى. صافي انايا نقيتهم غادي نشللهم. هنايا الروز راني خرجته من الفران بعد ما تقريبا طاب، بقى لي غير واحد شويه، واحد 5 دقائق هكاك ولا 7 دقائق. كنزيد هذاك طريفات ديال اللوبار وهذيك الحبه ديال غامبا غريس، وكنزيد كاضافه اخيره هذاك لي كروفيت ديالي من الفوق. صافي وكنعاودو ندخلوه الفران غير واحد 5 دقائق هكا كيف ما قلت لكم باش ياخذوا الطياب ديالهم. وها هي البايلا او طبق الارز بعد ما خرجناها من الفرن. شوفوا معايا كيفاش كتجي، منظر كيشهي، والمذاق كتجي بنينه بزاف وتعليكه خطيره. وهاد الطريقه كتبقى طريقه اللي ساهله، ممكن اي واحد يحضرها تنجح معاه. واخا تكونوا عمركم ما حضرتوا بايلا انا مأكده غادي تنجح معكم. المهم هذه هي طريقتي في تحضير البايلا، سهله ومبسطه وما كتاخذش وقت كتير، غير 15 دقيقه في الفرن كتكون واجده. وهنايا انا غادي نوريكم هنايا القوام ديال البايلا ديالنا كيفاش كيجي. ما كتجيش معجنه نهائيا، كتجي مفركه. الروز كيجي محلول حبه حبه، كيجي فيه واحد التعليكه ما نعاودش لكم، التعليكه خطيره. والبنه يا سلام، كما كنقول البنه راه كيجي بنين. غير جربوه، انا متاكده الا جربتوا هذه الوصفه ولا جربتوا هذه الطريقه غادي تحماقوا على الرز واخا ما تكونش كيعجبكم. المهم هذه هي طريقتي في تحضير البايلا كيف العاده. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ولا عجبكم لا فيديو، ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم واصحابكم وكاع الناس اللي كتعرفوا، وشجعوني بلايك باش نزيد نشارك معكم مزيد من الوصفات ان شاء الله. والى فيديو قادم مع وصفه جديده. خليكم في امان الله، مع السلامه.